اهلا المتابعين ديالنا، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ الحمد لله، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله. مرحبا بكم في فيديو جديد على قناتي وقناتكم. اليوم جيتكم بوصفه جديده واللي هي كونفيتور ديال خيزو والحامض. غادي نخليكم ان شاء الله دابا مع الوصفه ومن بعد الطريقه ديال التحضير، وخليكم معنا. بالنسبه للمقادير، عندي هنا 3 كيلو ديال الخيزو كما كتشوفوا معايا، وجوج حامضات ما يكونوش كبار بزاف، هانتوما كما كتشوفوا يكونوا متوسطين. واللي يلاه تدخل جديد على قناتنا، ما تنساوش واحد ابوني ولايك وكومونتير فضلا وليس امرا. وشكرا لكم بزاف على التفاعل اللي كاين في الفيديو القدام وعلى الفيديو اللي دوات فيه ماما، والشكر ديالكم ليها ودعيتوا معاها. شكرا لكم كاملين بزاف، وحنا بلا بكم راه ما نسواو والو. بعد ما غسلنا خيزو والحامض مزيان صفيناه من الماء، وغادي ندوز باش نقطع الحامض ونديرو في كاسرونه. غادي نقطع دابا الحامض، وغادي نحيدي دوك العصفات اللي تكونوا لداخل، وخليكم مع الطريقه. وغنضيف عليهم دابا 3 كيسان ديال الماء. نتمنى ان شاء الله تجربوه، كيجي زوين. كاس تاني، الكاس الثالث. صافي، وغادي ندوز دابا نحطو فوق البوطه. تكون البوطه مهيله باش يطيب على خاطرو. وبالنسبه للخيزو غادي نديروه في كوكوط ونزيدو عليه الماء ونخليوه يتسلق. نضيفو عليه الماء الكافي اللي غادي يكفيه حتى يتسلق.
هانتوما بعد ما تسلق شوفوا كي يكون مسلوق مزيان باش ملي ندوزوه في الماكينه اليدويه يجيكم ساهل. بالنسبه للحامض بعد ما طاب ما غاديش نصفيه، غادي نخليه بالماء ديالو، وغندوز دابا باش نطحن خايزو في الطحانه اليدويه اللي كنطحنوا فيها مطيشه، هي كدوزو حسن. بعد ما طحناه دابا كامل غادي ندوزو باش نطحنوا الحامض، وخليكم معانا. هانتوما كيجي على هاد الطريق. غادي نكب الحامض بالماء ديالو، هانتوما وغادي نطحنو حتى هو. نطحنو مزيان مزيان، هانتوما دابا غادي نكبو كامل في كوكوط ونضيف عليه كيلو لاروب ديال السنيده اولا كيلو على حسب اللي كيبغي الحلاوه بزاف ولا لا. ودابا غادي نحركوه مزيان مزيان ونخلي البوطه مهيله بزاف وما نحيدش ايدي من التحريك باش ما يلصقش ليا في الكوكوط. نستمر في التحريك حتى يبان لكم طاب وخليكم معانا.
ها هو بعد ما طاب الكوفيتير هانتوما كيف كيجي على هاد الطريقه، كيجي زوين بزاف بزاف وكيجي خاتر. نتمنى ان شاء الله تجربوه وتردوا علينا في لي كومونتير. اي واحد شافو عند ماما كيقول لها عطيني الطريقه ديالو، وكيديك له كميه كبيره وزوين. نتوما على حسب بغيتو ديروا 3 كيلو ديال الخيزو، 4 كيلو على حسب اللي بغيتو، ولا كنتو بحال هكا عائله صغيره تقدروا تنقصوا بحال هكا كيلو ونص كيلو. وبسلامه عليكم، نتلاقاو ان شاء الله مع فيديو جديد ووصفه جديده.